السلام عليكم متتبعي قناة عالم نور، كنتمنى انكم تكونوا بخير على خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يلقاكم وانتم بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا مع بعضياتنا هذا الطبق ديال السمك اللي كيجي رائع جدا، لا في الشوفه ديالو ولا في المذاق، كيجي هماوي وغزال الا كانت عندكم عراضه بلا ما توحلوا. على بركه الله غادي ندوزو، غادي نتعرفوا على المقادير. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي 3 ديال سمكات، يعني ماشي كبارين بزاف، اللي هما متوسطين. كنتو غديروا يعني كبر من هذا الحجم، تقدروا ديروا وحده، تقدروا تكتفيوا بجوج نتوما شنو بغيتوا. عندي شعريه صينيه اللي رطبتها في الماء، عندي خيزو، ندير بطاطا، عندي شيفلور، وعندي واحد الحبه ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا هنايا دا هما الخضر اللي غادي نستعمل. عندي هنايا الدنجال اللي شديته غسلته وقسمته على 4 كيف ما كتشوفوا، ودرت في الداخل ديالو الملحه باش تحيد لي ديك المروره ديالو. صافي غادي نخليه بحال هكايا شي شويه، ومن بعد غادي نغسلو من هذاك الماء والملحه. عندي واحد الحبه ديال الفلفله اللي قطعتها شويه كبيره، اللي قطعتها هكا بشكل طولي، ما درتهاش صغيره، ما درتهاش مكعبات اولا مربعات صغار، درتها هكاك شويه طويله. عندي قزبر معدنوس، عندي ضريس ديال الثومه، عندي الزيتون مقطع كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للعطريه غادي نخدم بها في الخضره تقريبا وفي الحوت. غادي نستعملوا قزبر يابس، سكينجبير، الخرقوم، الملحه، شويه ديال التحميره والابزار. عندي واحد 2 حبات ديال مطيشه اللي شديتهم قسمتهم ودرتهم طيبتهم باش غادي نوجد لاصوص اللي غادي تمشى ليا مع هذا السمك هذا. من بعد غادي نطحنها، وهي باش غادي نقاد لاصوص اللي غنرافق هذا السمك هذا. عندي ايضا هنايا الحامض مصير، عندي بالنسبه للاعشاب اللي غادي نسم بها عندي الازير، وعندي الزعتر، وعندي هذيك الصلصه الحاره كتبقى اختياريه، ما عندكمش اولا ما متوفراش تقدروا تستغناو عليها، فقط عين ملي كانت عندي موجوده في الدار. غادي ناخذ اول حاجه غادي نبدا بها هي انني غادي نوجد شرموله مغربيه اللي غادي يعني هي اللي غنستعمل في هذا الطبق كامل. هادشي كيف ما كتشوفوا هو اللي غنستعمل، وغنشرمل به هذيك الخضره كلها وهذاك الحوت اللي عندي وكل شيء. كيف ما كتشوفوا درت قزبر معدنوس، درت الثومه، درت هذيك العطريه كلها اللي وريتكم، ودرت الحامض مصير. غادي نضيف ليهم زيت الزيتون اولا زيت المائده اللي عندكم. غادي نضيف هذاك الزيت الحار كيف ما كتشوفوا، الا كان متوفر، ما كانش متوفر تقدروا ما تستعملوش. غادي نضيف هذاك العريش ديال الازير، وغادي ناخذ واحد المعلقه اللي غادي ندير ديال الزعتر، غادي نحكها بين يديا شي شويه وغادي نديرها تما في الهاشوار. صافي غادي نطحن هادشي كامل. صافي ملي غادي نطحنوهم وغادي ها الشرموله غتكون واجده عندي، هي كيف ما قلت لكم من قبل اللي غنستعمل في الطبق كامل. صافي كيف ما كتشوفوا معايا، من بعد ما كتطحن ليا هذيك الشرموله مزيان كيجي هذا هو الشكل ديالها. كتجي صراحه زوينه بزاف، زائد واحد الريحه كتطلع منها غزاله صراحه. شرموله مغربيه كتبقى شي حاجه اللي زوينه وزوينه بزاف. صافي غادي ناخذ شي اناء، غادي نحط فيه هذيك الشرموله هكايا كيف ما كتشوفوا زلافه اولا شي طبسي. صافي غادي نحتفظ بها وغادي نخلي لها شوار نفسها. غادي نضيف ليها هذوك 2 حبات اللي كبارين اللي كنا طيبناهم من قبل، وغادي نضيف لهم هذاك الباقي ديال هذاك الزيت. ما كانش هذا الزيت الحار تقدروا ديروا شي شويه ديال الفلفله حاره. غادي نضيفوا ايضا كيف ما شفتوا راس معلقه ديال الملحه. صافي هادو هما الاضافات اللي غادي نضيف على هاد الطماطم يعني، وغادي نطحنها. صافي غادي نحتفظ بها حتى الاخير، وغادي نوريكم شنو غادي نستعمل بها. هنايا انا تعمدت انني ما نزيد حتى شي اضافه على هاد المطيشه هادي، فقط اكتفيت غير بهذاك الزيت الحار وبهذيك شويه د الملحه، حيت كان مازال عندنا الشرموله يعني الشيطه لينا تما كاينه في الهاشوار. صافي هكا انا ساليتها هي من السما زويونه، غادي نحتفظ بها وغادي ندوز دابا باش غادي نوجد الطبق ديالنا. خديت كيف ما كتشوفوا الحوت من بعد ما غسلته مزيان، نشفتو، خليته حتى استقطر، خديت هذاك الكاريط نشفتو به مزيان. صافي وفلحتو شي شويه من الفوق كيف ما كتشوفوا في الوجه. صافي ومن الظهر ديال الحوته غادي ندخل الشرموله في هذوك التفليحات ومن الداخل. وهذا الحوت هذا ما غاديش نعمروه، وانما غنخليوه هكايا باش يحافظ لنا على المذاق ديالو. فقط غادي نكتفي انني غادي نسمو بهذوك العريشات ديال الزعتر كيف ما كتشوفوا. ها همايا غادي ناخذ عريشات ديال الزعتر وغادي نديرهم في الداخل ديال هذا السمك هذا. هانتومايا على هذا الشكل هذا، زائد هذيك الحامضه اللي كنت وريتكم في المقادير قطعتها هكايا شرائح رقيقه،
كل سمكة غادي ندير فيها 2 ديال الشرائح. صافي ها هو السمك ديالنا مشرمل واجد، كلشي هو هذاك. غادي نكمل كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، يعني عندكم وحده تقدروا تكتفيوا بها او لا جوج او لا شنو ما عندكم. انا كانوا عندي الناس بزايد، داكشي علاش اختاريت انني ناخذ هاد 3 وخدمت بهم كلهم، ولكن تيبقى الاختيار ديالكم شنو ممكن ديروا. صافي غادي نستمر بهذا الشكل حتى غادي نسالي الشرموله ديالي. غنشرمل مزيان الحوت اللي عندي، غادي نسمو كيف ما قلت لكم بالازير. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما ساليت التشرميله ديال الحوت، غادي ناخذ الورق اللي كيدخل الفرن على هذا الشكل، غادي نشدو، غادي ناخذ هذاك الحوت غادي نغلفو به. صافي من بعد غادي ناخذ الالومنيوم، غادي نسد به هذيك اللاطه مزيان باش هكا غيطيب ليا الحوت مزيان. صافي غادي نشعل الفران على نار متوسطه وغادي نديرو القياس اللي غيطيب ليا فيه. صافي غادي ناخذ كسكاس، غادي ناخذ كوكوط، غندير فيها شويه د الماء، ناخذ الكسكاس ديال الكوكوط اولا برما ولا شنو ما بغيتو. صافي غندير فيها الخيزو بطاطا ديالي، غادي نديرهم غيتبخروا. من بعد غادي ندوز للدنجال اللي خديته، غسلته من هذيك الملحه وخليته كيستقطر. من بعد كناخذوه كيف ما شفتوني في الفيديو، عصرته مزيان شي شويه باش لا كان باقي فيه الماء كيتحيد باش ما كيجيناش الدنجال ديالنا ما كتجيش باسل. صافي غناخذ نفس الشرموله اللي خدمت بها في الحوت، غادي ناخذها نفسها غادي نعمر بها الدنجال كيف ما كتشوفوا. صافي كنعمروه من الجهات بجوج وكنحطوه على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا من بعد ما شرملت هذاك الدنجال غادي نديرو في كوكوط وغادي نضيف ليه شويه ديال مطيشه، القياس اللي يعني غيجي ليا مع هذاك الدنجال. كيف ما كتشوفوا ضفتهم من الفوق وضفت ليه واحد نص معلقه ديال الشرموله اللي شاطت ليا ديال الحوت. صافي غناخذ مقله غادي ندير فيها هذيك الفلفله اللي قطعت بهذاك الشكل شويه كبير يعني بشكل طولي، ضفت ليها كيف ما كتشوفوا معلقه ديال الشرموله، ضفت ليها شي شويه ديال هذيك مطيشه اللي كنا طحنا كيف ما شفتوا معايا يعني اللي طحنتها هي والشرموله، وغادي نخليها كطيب. غادي ندوزو دابا غادي ناخذوا الشعريه صينيه، غادي نضيف ليها حتى هي معلقه ديال الشرموله، وغادي نضيف ليها ايضا الزيتون مقطع. هنايا الزيتون المقطع تيبقى اختياري، تقدروا ديروه تقدروا لا الا ما كنتوش كتبغيوه. صافي غادي نحرك مزيان هاد الشعريه مع هاد الشرموله باش يندمجوا ليا هاد العناصر مع بعضياتهم، وحتى هي غادي نديروها غادي تبخر، حتى هي غطيب لينا باش غادي نقادوها يعني مع الخضره ديالنا. عندي هنايا كيف ما كتشوفوا عندي في الكوكوط درت فيها الشيفلور، درت معاه ورقه ديال سيدنا موسى وحبيبات ديال القزبور يابس باش يحيد لينا هذاك الغاز اللي كاين في الشيفلور. وهكايا كنكملوا الشرموله ديالنا كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لي هنايا في هذه المقله درت هذيك مطيشه اللي شطت ليا في الاخير، درت معها شويه ديال الشرموله شويه ديال الازير باش غادي نقدمها مع هذاك السمك في الطبق النهائي ديالنا. عندي مقله اللي درت فيها شويه ديال الزيت ودرت فيها شويه ديال الكمون وضفت ليها معلقه راس المعلقه ديال الشرموله اللي درت في الحوت، وهكذا يعني غادي نشدها غنصوطي فيها هاد البطاطا ديالنا. نفس المقله من بعد ما تشحرات ليا البطاطا حيدتها، ضفت ايضا شويه ديال الزيت. هنايا تيبقى اختياري واش زيت زيتون اولا زيت المائده، ومعلقه صغيره ديال الشرموله ديال الحوت. كنعصر واحد النص ديال الحامضه وكنديرهم كنشحر فيهم شويه هذاك خيزو يعني كيتشرمل وكيتنسم لينا بهذيك الشرموله ديال الحوت. صافي غادي نخليه كيتشحر، من بعد غادي نحيدو. نفس المقله غادي نضيف كيف ما كتشوفوا معايا معلقه ديال نفس الشرموله. صافي غادي نحطها في مقله غادي نخليها كتشحر شي شويه. من بعد ما صفيت الشيفلور كنجيبو كنحطوه كيتشحر لينا في هذيك الشرموله وكيتنسم بهذيك التنسيمه ديال الحوت. صافي غادي نخليه غادي يتشحر ليا مزيان وغادي يعني يتنسم، ومن بعد غادي نحيدو حتى هوايا. صافي كيف ما كتشوفوا من بعد ما ساليت وشحرت كاع الخضره اللي عندي غادي ناخذ طبق التقديم. كيف ما كتشوفوا خديته فرشت فيه الخس اللي غسلته. صافي على هذا الشكل هذا غناخذ الحوت من بعد ما كيطيب خرجته من الفران، يعني كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو.
كيجي رائع جدا صراحه، واحد الريحه فيه فنه، وكنحافظوا على المذاق ديال الحوت. واصلا الازير ولا الزعتر كيتماشاو بزاف مع الحوت، يعني كيجي المذاق ديالو زوين وزوين بزاف. ملي غتجربوه غادي تردوا عليا في التعاليق، صراحه كيجي رائع جدا. صافي غادي نكمل كيف ما كتشوفوا. من بعد ما حطيت كلشي، يعني هنايا حطيت هذاك الحوت كله اللي عندي، غادي نبدا كنحط في الخضره. اول حاجه صافي هنا حطيت البطاطا، من بعد ما شحرتها كيجي هذا هو الشكل ديالها. صافي غادي نحطو يعني على شكل اعشاش، يعني غنحط شي شويه من هنا وشويه من هنا باش اللي كاين في الطبله كلشي كيلحق. هنا بالنسبه للطريقه كتبقى اختياريه. هنايا عندي خيزو كيف ما كتشوفوا، كيجي اللون ديالو زوين، وكيجي بهذيك الشرموله كيجي صراحه غزال، يعني كيجي بنين بزاف. صافي غادي نحطوه هكايا، يعني كنفرقوه في الطبق ديال التقديم، ما نحطوش كلشي يعني في مره واحده، غنحطوه هكايا مقسم باش اي واحد كان فشي بلاصه غادي يلحق انه ياخذ. صافي حطيت شي فلور بديك الطريقه كيف ما كتشوفوا. هذا هو الدنجال ديالنا من بعد ما كيطيب وكيوجد. شوفوا كيجي زوين بزاف صراحه. عطى واحد يعني لهذا الطبق هذا عطى واحد اللمسه زوينه بزاف، وجا زوين بزاف، يعني حاطين الخضره ولكن ملي كيجي داك الدنجال مشرمل بهذاك الشكل صراحه هرس داك سميتو العادي اللي كنكونوا كنشوفوا به الاطباق بهذا الشكل هذا، فجا زوين بزاف. يعني غير جربوه، انا متاكده انه غينال اعجابكم. صافي هكايا غادي نكون حطيت كاع الخضره تقريبا اللي عندي. مازال عندي هنايا الفلفله كنحطوها في الجنيبات كيف ما كتشوفوا، كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي مشرمله بهذيك المطيشه مطحونه، وبهذيك يعني بهذيك الشرموله ديال الحوت اللي نسمناها بها حتى هي. صراحه كيجي طبق رائع جدا، طبق متكامل زوين بزاف من ناحيه الشكل، من ناحيه البنه، يعني غير جربوه. وصراحه بزاف العراضات كيكونوا عندنا يعني كنبقاو حايرين شنو غادي نطيبوا فيهم، فهذا طبق اللي كيجي هماوي وكيجي شي حاجه اللي زوينه بزاف، يعني بصحه وراحه. انا متاكده انه غينال اعجابكم، غير جربوه. صافي هنايا كنضيف هذيك الشعريه من بعد ما تبخرات كتجي بهذاك الشكل ها نتوما كتشوفوا. صراحه حتى هي كتجي زوينه بزاف، يعني بلاصه ما اننا نعمرو بها يعني بشكل العادي نعمرو الحوت من الداخل بها ولا هذا وهي ولا الرز، يعني كنحطوها هكايا في الجناب كتجي زوينه بزاف بصحه وراحه. وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا د اليوم. هذاك الصوص طوماط اللي كانت يعني شحرتها في الاخر هي اللي حطيت في الطبيصلات، زائد الزيتون هنايا، زيتون يعني ديال الدار مصايب على اليد، كنقادو به كنزوقو به في الاخير. و زائد طريفات ديال الحامض، وشديت ازير باش غنعرفوا بانه هذا الحوت كله يعني منسم بازير، فقطعت هكايا دوك الوريقات من الفوق. كيجي هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا اليوم. كنتمنى من كل قلبي انه ينال اعجابكم. بصحه والراحه وشكرا لكم.